تشتد نيران الحرب في أوكرانيا، وتشتد معها العقوبات الغربية على موسكو، والتي تتصاعد كل يوم أكثر وأكثر. فتحرم روسيا من تصدير بضائعها أو حتى نفطها، وتمنع من التعامل بالدولار أو اليورو، وتطال عقوبات القارة العجوز وحليفتها واشنطن حتى الرياضة الروسية. فيحرم المنتخب الروسي من المشاركة بكأس العالم، وتقصى الأندية الروسية من البطولات. لكن بعض الأوروبيين ومعهم الرئيس الأمريكي جو بايدن كانوا يبحثون عن ساحة معركة جديدة ضد روسيا، ألا وهي مجموعة العشرين. فقد أعلنت بولندا في مارس من العام الجاري أنها اقترحت على واشنطن استبعاد روسيا من المجموعة، وأكدت أنها تلقت ردا إيجابيا منها. لكن خروج موسكو من المجموعة ليس بالأمر السهل، واتضح سريعا مع وصول بايدن للقارة الأوروبية، حيث قالت الصين أن روسيا عضو مهم في المجموعة، وأنها لن تقبل بخروجها من ذلك التجمع، وذلك خوفا من الخسائر التي قد تلحق بالدول. ولكن ما هي مجموعة العشرين؟ وماذا يعني خروج روسيا منها؟ الأرجنتين واستراليا والبرازيل وكندا والصين وفرنسا وألمانيا والهند وإندونيسيا وإيطاليا واليابان والمكسيك وكوريا الجنوبية وروسيا والمملكة العربية السعودية وجنوب أفريقيا وتركيا والمملكة المتحدة والولايات المتحدة الأمريكية، ومعهم الاتحاد الأوروبي. 19 دولة ومعهم الأوروبيين يجتمعون فيما يسمى بيجي 20، مجموعة لا يوجد فيها ممثلين ولا حتى مقر رسمي، لكنها تجتمع بشكل دوري ويصدر منها قرارات قد تكون الأبرز على مستوى العالم. تأسست المجموعة عام 1999، وذلك بعد الأزمة الاقتصادية الطاحنة التي ضربت عددا من الدول الآسيوية، ووصلت رياحها إلى مختلف أنحاء العالم. في البداية عقدت الاجتماعات على مستوى وزراء المالية ومحافظ البنوك المركزية، وذلك بهدف عقد مناقشات رفيعة المستوى حول القضايا الاقتصادية والمالية. لكن أزمة مالية ضربت العالم عام 2008 أعادت ترتيب المجموعة، حيث ارتفع مستوى التمثيل ليصل إلى قادة الدول الأعضاء، وعقدت أول قمة لقادة مجموعة العشرين في نوفمبر من ذات العام. وبات جدول الأعمال يضم قضايا اجتماعية واقتصادية وتنموية، إلا أن أهداف المجموعة بقيت على حالها تقريبا، وتمثلت في 3 بنود هي الاستجابة للأزمات الاقتصادية وتعزيز النمو الاقتصادي، تشكيل الحوكمة الاقتصادية العالمية، معالجة التحديات التي تواجه المجتمع الدولي. ويأتي قوة المجموعة عالميا من كونها تملك ثقلا اقتصاديا وسياسيا وعسكريا، إذ تمثل اقتصادات الدول الأعضاء حوالي 90% من الناتج المحلي العالمي ونحو ثلثي عدد سكان الكوكب، كما تمثل الدول حوالي 80% من إجمالي حركة التجارة العالمية. أما عن مساحة الدول التي تضمها المجموعة فهي تمثل نصف مساحة اليابسة في الكرة الأرضية. كما أن المجموعة عند تأسيسها كان من المقرر أن تحل محل مجموعة 8 في العام 2008، والتي كانت تسمى مجموعة الدول الصناعية الكبرى، لكن ذلك لم يحدث أبدا، واستمرت المجموعة بالعمل رغم وجود مجموعة العشرين. لكنها منذ العام 2014 باتت تعرف باسم مجموعة السابع، وذلك على إثر تعليق عضوية روسيا على خلفية ضمها لشبه جزيرة القرم الأوكرانية. وبالعودة لمجموعة العشرين فإن اجتماعاتها لا يقتصر الحضور فيها على الدول الأعضاء، بل تضم منظمات وهيئات دولية عدة، منها صندوق النقد الدولي، البنك الدولي، منظمة التجارة الدولية، مجلس الاستقرار المالي، منظمة التنمية والتعاون الاقتصادي، منظمة العمل الدولية، الأمم المتحدة. كما يحق لرؤساء الدول المشاركة في القمة دعوة زعماء من خارج المجموعة، وتعتبر إسبانيا على سبيل المثال ضيف دائم في اجتماعات المجموعة دائما. المجموعة لا تعتبر منظمة دولية، لكنها أشبه بمنتدى غير رسمي، وبالتالي المجموعة لا تتخذ قرارات ملزمة قانونيا للدول الأعضاء في المجموعة. كما لا تملك المجموعة سكرتارية دائمة أو موظفين ثابتين والرئاسة فيها دورية. ولكن هل حققت المجموعة نجاحا واضحا؟ منذ تأسيس مجموعة 8 ومن ثم مجموعة 20 تعرضت الاثنتين لانتقادات واسعة.
إذ قيل أنها صغيرة الحجم كثيرا وقد تكون نقمة، بحيث يوجد فيها عدد قليل من القادة، ما قد يؤدي لاتخاذ القرارات بسرعة كبيرة. كما أن استبعاد دول كبرى أخرى عدة اعتبر غير عادل، وعلى الرغم من عدم وجود تصويتات رسمية في الاجتماعات، كما أن الاتفاقيات التي تسفر عنها ليست ملزمة قانونيا أبدا. لكن العديد من السياسيين يقولون أن مجموعة لو لم تكن موجودة اليوم لكان على العالم اختراعها من جديد، إذ أنها ترسم بشكل عام الخط الاقتصادي للعالم. ومن جانب آخر بعيد يقول بعض المنتقدين أنها باتت تمثل دول العالم الأول، وكل من خارجها هو من دول العالم الثاني والثالث، وهو الأمر الذي نفته المجموعة عدة مرات، مؤكدة أن أغلب الاجتماعات تدور حول الاقتصاد والتنمية. واليوم يعود الحديث عن مجموعة ال20 للواجهة في ظل المطالبات بطرد روسيا منها ردا على غزوها العسكري لأوكرانيا، وهو الأمر الذي ترفضه الصين بشكل علني وتسعى واشنطن لتنفيذه بكل الطرق. فهل يمكن طرد موسكو من المجموعة بتلك البساطة؟ حتى اللحظة لا يوجد إعلان رسمي من واشنطن حول الطرد، كما أن خروج روسيا من المجموعة قد يشكل الكثير من المشاكل، كون المجموعة في النهاية مكان للتنسيق بين أكبر الدول اقتصاديا في العالم، وخروج موسكو عن ذلك السرب حتما سيجلب معه المشاكل. كما أن عقبات عدة داخل المجموعة تمنع طرد أو خروج روسيا، حيث أشار مصدر لوكالة رويترز من داخل المجموعة أنه من المستحيل إخراج روسيا من مجموعة ال20، ويمكن أن تخرج في حالة واحدة، وهي انسحابها من تلقاء نفسها. فيما أشارت مصادر أخرى إلى احتمالية رفض العديد من الدول خروج روسيا، منها الصين والهند والسعودية وغيرها. وقد يمتنع البعض من حضور اجتماعات العام الحالي. فإندونيسيا على سبيل المثال، وعلى لسان أحد مسؤوليها، قال أن موقفها سيبقى محايدا على الدوام، وأنها تسعى من خلال المجموعة لحل القضية الأوكرانية، في إشارة مبطنة لرفضها طرد موسكو. رغم ذلك يتوقع خبراء أن تعمل واشنطن بشكل أكبر على الأمر، خصوصا في ظل الدعم الكبير التي تتمتع فيه من الدول الأوروبية. فمنذ انطلاق الأزمة الروسية الأوكرانية لم تكن الأزمة بين الدولتين فقط، بل كانت فعليا بين روسيا ودول حلفاء الناتو، أو حتى روسيا وحلفائها وأمريكا وحلفائها، ما يعطي العديد من الفرضيات والتوقعات، إذ يسعى الطرفين لاستعراض القوة وفرض سيطرته في كل المجالات. وقد تكون مجموعة ال20 موقع جديد للصراع بين الطرفين. فهل تنتقل الحرب من أراضي كييف إلى طاولات مجموعة ال20؟